حاسه ان انا مش فاهمه حاجه بقى. الصح غلط والغلط هو الصح. صدفه بس ما كنتش متخيله انها ممكن تجرني لاكبر قضيه فساد في البلد. طالما طلبت مساعدتي وان اكون جنبك في القضيه يبقى لازم اعرف كل حاجه. ما انتش فاكر الاحداث اللي حصلت قبل الحادثه مباشره. النسيان في حالتك دي دلوقتي يا حازم نعمة. أنا ما تعلمتش الحب غير معاك يا حازم، نفسي أعيش معاك طول عمري. الحالة جيم في رمضان على صدى البلد.